خرجوا لينا الدعم. مشيت ملي خرجوا لينا الدعم، مشيت خرجوا لي شهر واحد وتخلصت فيه. ملي رجعت قالوا لي عندك هنايا تخلص 130 فرنك، 130 فرنك ما عندي شيء. جمعت شويه، دوزت واحد 15 يوم، قالوا لي ودي خصك. مشيت نخلص باش، قالوا لي لا، عندك هنا 700 الف فرنك، عندك هنا 700 الف فرنك. علاش؟ عندك شي تجاره؟ عندك شي فلاحه؟ عندك شي مشروع؟ الفلاحه، مقيدين في الفلاحه، ما عطاو لينا حتى حاجه. حنا من نواحي ديال تركيست، ما عندنا فلاحه، ما عندنا 16. الخياطة ساليت منها، هذه الستينات، في الستينات كنت خدام، ودابا ما انا داير الكروسه كنخدم في الزنقه، كنردو الطريف ديال الخبز، شكون اللي يدير دابا؟ عندك شي ديور؟ ها؟ عندك شي ديور بسميتك؟ ديور؟ اه. عندي الدار ديالي وما عندي شيء عاد، هاد السمية ديالي، الدار ديالي. ساكنين معايا ولادي، ما عندي حتى حاجة عاد. والتجارة اللي عندك، شمن التجارة اللي عندك؟ التجارة اللي عندي ها هي. هذه هي؟ هذه هي، هذه هي التريفه. بها باش كتعيش وليدات؟ هاي باش كنعيش بها، نهار فاش نسالي وها حنايا خرجوا لينا بشي حاجة باش يعاونونا شي واحد 50 فرنك، دابا خصنا حنا نعطيو لهم. خرجوا لك الدعم 50000 فرنك، 500 درهم؟ كاين. ومني وقطعوها لك؟ قطعوها ليا. ومني مشيتي لعندهم قال لك تخلص 700000؟ تخلص 700000. ديالاش؟ ما نعرف ديالاش. عرفتي؟ كيتسالوها ليا، فاش كيتسالوها ليا؟ ما عرفتيش ديالاش؟ ها؟ ما عرفتيش؟ ورينا. ما عرفتش يا ديالاش، ما عرفتش. ورينا الوراق ديالك، ورينا. ها الوراق ديالي، ها هما، ها الورقة الاولى. ها الثانيه. هادو د الخلاص اللي قالوا لك؟ ها؟ هادو ديال د الخلاص. ها هي، ها ديال الخلاص، ها هي 130 الف فرنك. خرجوا لي 130 الف فرنك وما عطاش ديك الشيء. ودابا ملي جمعت الفلوس باش نمشي نخلص، قالوا لي عندك 700 الف، قالوا لي عندك 700 الف. ايوا تشوف الحق فينا هو، القانون فينا هو. إيه احنا ما عندك شي مدخول من غير هاد ما المدخول؟ عندي حتى شي مدخول. المهم كل شيء، ما عندي فلوس في البنك، ما عندي حتى شي حاجه، ما عندي عندك والو. تجارة، ما عندي ديور، ما عندي حتى حاجة غير هذا الشيء. مشيتي شكيتي؟ ها؟ شكيتي بهم؟ مشيتي شكيتي؟ انا ما نشكي، شكيت لله. اللي فين ما تمشي تشكي غيعطيو لك حقك. يا الله الله، او ما كيبغيو يديو من عندنا. كان احنا كتبنا الاوراق ديالنا باش ندفعوهم، مشيت لا سميتو الضمان الاجتماعي، قالوا لي حتى نهار 17 في شهر 8. مشيت لحتى الحسيمه، خسرت المركوب ورجعت ودبرنا، ما كاينش. ما داروش معاك شي حل؟ ما داروا معايا حتى شي حل، قالوا لي حتى نهار 7 في شهر 8. غيديروا معاك شي اجراءات؟ غا باش نحيد هذا الفلاحه، باش نحيد غير هذه الفلاحه، وما شي حاجة اخرى ما كاينش. دايرين لك الفلاحة وانت ما ما عندي فلاحة ودي، والله ما عندنا شي فلاحة. ها سجلونا، جاو للجامعة سجلونا بزاف ديال الناس، دابا كلشي كيمشيو يحيدوها. اللي الفلاحة فينا هي هذه الفلاحه، ما كاين حتى حاجة. الرسالة ديالك للمسؤولين؟ ها؟ الرسالة ديالك للمسؤولين. الرسالة للمسؤولين؟ اه. شكون المسؤولين؟ المسؤولين ديال الدوله. الدولة. ديال الوزارة. الدولة. باش يفيقوا شوية الناس يخدموا مع الشعب. الدعم خرجوا خنوسه، خنوسه هو ما عطى لينا والو، عطى لينا وحيد لينا. وزاد علينا. وزاد علينا، ها هما زادوا علينا سميتو. منين غادي نجيب انا هاد الفلوس؟ كي غادي نمشيو نسرقوا نقتلوا عباد الله باش نمشيو نخلصوا ولا؟ إيه لا، المعيشة فاش عايشين حنايا طريفة. الله يجازيك بخير. هاد السلسلة. لا حول ولا قوة الا بالله. السلسلة غنزيدو. من بعد. صافي، هو هنا نولي عنده. ما شاء الله. كتصور بعدا شوية د المصروف ديالك هنايا؟ مرة كنجيب 5000، مرة كنجيب 50 درهم. 50 درهم، مرة 3000، مرة ما كاينش، مرة 10000، كل مرة وكيفاش. كل مرة ونهار ونهار. نهار ورزقو. ونهار ورزقو. نهار ورزقو. مرة مرة كنخلصوا من الجيب ديالنا الطاكسي وطلع وهبط. كتخلص الطاكسي كتمشي وتجي. تنغدا والله ما كنلقاو باش نتغداو، وبنادم كيقول لك 500,000 فرنك، 700,000 فرنك غنجيبوه. هذا منكر، المنكر كيمشي على رجلو، ماشي عاد كيمشي على رجلو.